السلام عليكم، أنا تيتايتف 313. من كام شهر نزلنا مقطع بيشرح قصة لعبة آيز من أرض اللعبة، ومن ضمن فقرات المقطع اتكلمت عن الساحرة أورسولا، وطلبت من المطورين إنهم يوضحوا القصة أكتر، وطبعا كنت بترجم المقطع لكل اللغات حرفيا، وبالفعل نزلوا تحديث بيستكملوا في قصة اللعبة. بس ضروري تشوف المقطع ده سواء دلوقتي أو حتى بعد انتهاء هذا المقطع. ففي الفيديو ده هنقدم حقائق عن اللعبة، تعرفنا القصة أكتر. مش بس كده، لأني عندي لكم أخبار عن الجزء التاني من اللعبة. فقبل ما نبدأ متنساش تحط لايك عشان نستمر، ويلا تعالوا للنهاية. لما نتكلم عن اللعبة، فأول حاجة بنلاحظها في التحديث هي إضافة اللغة العربية، وده لأن في المقطع السابق شرحت كل نصوص اللعبة بدون ترجمة، فأصبح من السهل عليك إنك تحلل اللعبة حاليا. ولما نبص تحت في المستشفى هنلاقي زي أجهزة استشعار موجهة ناحية الغرفة اللي موجود فيها الجثث، وهنلاحظ إضافة جثث جديدة. ولما ندخل عندها بيحصل مشهد جامب سكير لحركة أحد هذه الجثث، وهي لجثة طفلة صغيرة، وهنلاحظ إن أجهزة الاستشعار موجهة ناحية الجثث دي. ومن ضمن محادثات اللاعب بيقول: آمل أن يبقى الأموات أمواتا. طب وإيه معنى الكلام ده؟ مبدئيا كده الجثث دي ملهاش أي علاقة بعائلة السيد مايلز، لأن كلهم ميتين بما فيهم السيد مايلز واللي هي الجثث الجديدة، ومستحيل يكون السيد مايلز لسه عايش. وفي أدلة كتيرة بتثبت الكلام ده شرحناها في المقطع السابق داخل قصة اللعبة. طيب، وهل الجثث دي لسه حية؟ ولو هي كذلك فايه اللي جابهم هنا؟ بالرغم من ان المستشفى مهجورة، واحنا عارفين ان السيد مايلز هو اللي كان بيعمل طقوس بس على عائلته فقط، اما هنا فهنلاقي جثث لاشخاص غرباء وعلى قيد الحياة. لو قلتلك ان الساحرة أورسولا هي اللي خطفتهم هنا هتصدقني؟ خليني اثبت لك. لو جينا نبص في وصف اللعبة عن الساحرة هنلاقي انها بتستخدم طقوس عشان تطول حياتها على حسابك انت. بس لحظة، هما ليه قالوا تطول حياتها وليست شيطانة مثل كراسو أو حتى شر متجسد مثل تشارلي؟ وده لأنها لسه على قيد الحياة، لذلك اللاعب مش بيقدر يقرأ أفكارها زي كراسو وتشارلي وحتى جود بوي. فبالرغم من إنه وحش إلا إنه قد مات، وشرحنا في قصة اللعبة. ودلوقتي نعرف حقيقة أورسولا اللي هتعرفنا عن الجزء التاني. من الكلام اللي احنا شفناه بنقدر نقول إن الساحرة أورسولا هي كيان حر بس على قيد الحياة، بمعنى إنه مش مرتبط بمكان معين يكون محتجز بداخله زي كراسو وتشارلي وجود بوي. فكراسو روحها مرتبطة بالقصر، وتشارلي روحه مرتبطة بالمستشفى، وجود بوي مرتبط بالمدرسة، وده لأنهم ميتين. وبنسبة كبيرة إن الساحرة أورسولا متحكمة فيهم، وده لأن في مود الدبل ترابل هنلاحظ إن كراسو وتشارلي مش بيتواصلوا مع بعض، وإنما هما مركزين على هدف واحد وهو اللاعب. وكلنا عارفين إن أنت لما بتتمسك روحك بتتحول لآيرون وتصبح محتجز في القصر مع بقية اللصوص. بس ما سألتش نفسك هو جسمك ده بيروح فين؟ الإجابة إنه بيروح للساحرة أورسولا، وكل دي إشارات بتثبت كده، وهي المسؤولة عن إمتى يظهروا وإمتى يختفوا. وكل ده بسبب السيد مايلز، لأنهم ماتوا بسبب الطقوس بتاعته، وخلى الساحرة تستحوذ على أرواحهم وعلى ممتلكاتهم عشان تخدم الشيطان اللي كان بيخدمه السيد مايلز عشان يفضل خالد. ولما أصابتهم اللعنة أصبحوا مقيدين بيها في أماكن معينة، أما أورسولا ليست مقيدة بيها، أو على الأقل مش زيهم، لأنها لسه حية. وفي الفيديو اللي فات قلنا إنها من عائلة السيد مايلز، وإنها المعلمة الخاصة بكراسو لأنها كانت مهتمة بالسحر زي السيد مايلز، وشرحنا الكلام ده بالتفصيل. ودلوقتي نتكلم عن الجزء التاني. أتوقع إن الجزء التاني هيكون بشخصيات مختلفة تماما عن اللي عرفناه في الجزء الأول، بحيث إن كل شخصية مرتبطة بمكان معين وما تقدرش تتحرك منه. وفكرة الجزء التاني للعبة قد تكون ضئيلة، لأن قصة اللعبة بتتمحور عن عائلة السيد مايلز، لذلك فإن كل الإضافات هتكون لقصة اللعبة الأولى، وحتى القصة مش كاملة. فإحنا مش عارفين كتير عن الساحرة، كما إنهم بيركزوا على المودات والأماكن وحتى الإصلاحات بسبب منافستهم مع ديفي لوبر. فبالرغم من إنه مطور كبير إلا إنه بيسرق منهم، فسرق فكرة لعبتهم في لعبة ذا توينز، وهم سرقوا منه ماب المستشفى في لعبة ساندرينا ذا سيلر. والدليل إن هم سرقوا ماب المستشفى في الجزء السفلي من اللعبة هو إن ماب المستشفى شبه اللي في لعبة سلندرينا ذا سيلر، وتم إصداره في 17 فبراير 2014. أما إضافة ماب المستشفى في لعبة آيز فكانت في 18 نوفمبر 2014. وممكن نقول إنهم استخدموا نفس الملحقات اللي استخدمها ديفي لوبر، بما إن اللعبتين من نفس المحرك ولا تعتبر سرقة. شاركوني تحليلكم في التعليقات، ولو وصلتوا لهنا ادعمونا بلايك واشتراك. مستني تعليقاتكم يا أساطير. سلام.